تعرفوا اليوم اي واحد يساند القضية حتى indirectement، ان شاء الله حتى بتصويره، ان شاء الله حتى ب commentaire، راه يولي مشكوك فيه. وكان يعيش حياته normal ويحكي على الدبش ويحكي على السهريات ويحكي على كذا ويعيش في حياته، يعني كان القدس محررة عندها 20 عام، هاك يولي رجل. اليوم وقت اللي تصير فازة كيما قافلة الصمود ولا كيما زورق مادلين وكيما المسيرات وكل الحكايات، يعني اللي قاعدة تدعم في القضية وتدعم في غزة ولو بطريقة رمزية طبعا، ماهيش ناس هزت السلاح ومشت، يعني عباد رمزيا تحب تفك الحصار باش ترجع الناس وباش ترجع العباد وباش ترجع لهم رشدهم، ترجع لهم النظرة متاعهم للقضية. النظرة اليوم ولات ماشية الحكايات الفارغة والكورة والمتاهات، ما زادتنا كان فرقة. كانك باش تحكي عليهم راك باش تولي خوانجي وراك باش تولي مندس وراك باش تولي موساد، فما حتى اللي يردك زاد تخدم مع الاستخبارات متاع الامارات. وكانك ما تحكيش عليهم، ما تنصرهمش، ما تدعمهمش حتى بالكلمة الطيبة، هكا وقت تولي رجل. ايران ضربت اسرائيل وانا رينا صواريخ كيفاش اسرائيل دكتها دكان فلسطين المحتلة، لما حالة سامحوني في كلمة، اسرائيل دكتها دكان تل ابيب، قعمزتها على ركيبها. شفنا البنيان كيفاش، والله ça fait plaisir، والله العظيم، والله العظيم نفرح وقت اللي نشوف تصوير، نقول لهم غزة، الله المستعان، غزة، ان شاء الله ربي ينصرهم. يقولوا لي لا، non، مش غزة، هاكي تل ابيب تصوير هيك. والله نفرح، والله نفرح. اعطوني نيل العرب وكلهم بالحخامات متاعهم وبالانبطاحيين متاعهم، بالدربكات متاعهم اللي دربكوا نهار كامل لترامب، جرؤوش انهم يبعثوا فرشيكه، فرشيكه مش صاروخ، فرشيكه. صاروخ اللي ما بعثتهاش ايران بعثوا جماعة الحوثي. جماعة الحوثي شكون يمول فيه؟ شكون يعطيهم سلاح؟ ايران. المهم اليوم ايران ضربت اسرائيل، كانك بتوقف مع ايران عادي حتى يردوك شيعي. على فكره، وقت اللي نوقف مع ايران مش معناتها راني شيعي ولا راني نأيد الشيعة، لا، راني حتى واحد يعبد بقرة غدوة ويضرب فرشيكة راني بنصفق له عادي جدا. عدو عدوي صديقي. اليوم كانك باش تقول ايران يعطيها الصح وبرافو عليها ويعطيها الصحة الشيء اللي عملته، راك باش تولي خايب، راك باش تولي مندس، راك باش تولي عميل وردوك حتى تخدم في الموساد. كانك تقول ايران باها وعلاها وتسبها ولا تسكت ما تكلمش، وقتها تولي رجل. معناتك على دزتكم هذه يا عرب، غدوة كان يتحلوا الحدود وتفزع الناس كلها بسلاح، هذا يشد سلاح يقول لك ايه يمشوا لغزة. في الوقت هاك نأكد لكم كانك تتجرأ تهز سلاح وتمشي لغزة يردوك خوانجي ويردوك تخدم مع الموساد ويردوك تخدم مع الامارات ويردوك تخدم مع الاستخبارات. وكانك تبنك في دارك راكش وتطفي الضوء وتعمل اذن عروس كما خويانا وتعمل روحك ماكش هني، وقتها تولي رجل. والفاهم يفهم.